بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بنياتي العزيزات، نستكمل اليوم دروسنا في اللغة العربية، واليوم سيكون درسنا في علم العروض بحر الهزج للصف العاشر. إذن اليوم بحر الهزج للصف العاشر، طبعا معكم معلمتكم نجاة شليل. نبدأ أولا بسبب تسمية اللي هو بحر الهزج بهذا الاسم، لأن العرب كانت تهزج به، والهزج لون من الغناء، وقيل لأنه يشبه هز الصوت وتردده. نأتي الآن إلى مفتاح بحر الهزج. مفتاح بحر الهزج: على الأهزاج تسهيل، مفاعيل مفاعيل. طبعا عبارة عن أربع تفعيلات، تفعيلتين في الصدر وتفعيلتين في العجز. مفاعيل، ما با فا شرطة، عي شرطة، لون شرطة. إذا با شرطة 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 مفاعيل. إذا هذه بالنسبة اللي هي إلى بحر الهزج. نأتي الآن إلى بيت الشعر هذا: أيا من لام في الحب ولم يعلم جوى قلبي. طبعا احنا عارفين في الكتابة العروضية عندنا كتابة عرضية، ثم نكتب بعد ذلك المقاطع الصوتية، مقاطع صغيرة ومقاطع كبيرة طويلة. المقطع القصير اللي هو باء، والمقطع الطويل شرطة. ثم بعد ذلك نكتب التفعيلة. ننظر الآن: أيا من لام في الحب، أيا من لا با شرطة شرطة شرطة، ما في الحب با شرطة شرطة شرطة، ولم يعلى با شرطة شرطة شرطة، جوا قلبي با شرطة شرطة شرطة. طبعا اللي بتصير تفعيلة با فاعيل مفاعيل مفاعيل مفاعيل. أياما لا ما في الحب ولم يعلم جوا قلبي. إذا احنا عارفين في الكتابة العرضية كما ننطق نكتب. نأتي الآن إلى البيت التالي: وإن كان ولا بد من العتب فبالحسنى، وإن كان ولا بد من العتب فبالحسنى. نأتي إلى الكتابة العرضية. طبعا الو، إن، كا، نا، هذا طبعا اللي هي ال ال الكتابة الثانية للتفعيلة. عندنا الكتابة الأولى اللي هي با شرطة شرطة شرطة، أما الكتابة الثانية اللي هي با شرطة شرطة با. طيب، ولا بد، إذا واو لا والباء والدال، ثم بعد ذلك دال، من العتب، من العتب. طيب شوفوا كيف: من العتب، با شرطة شرطة با. فبالحسنى با شرطة شرطة شرطة. إذا بتطلع مفاعيل، إذا با شرطة شرطة با مفاعيل، وليست مفاعيل، لأن لو قلت مفاعيل هتكون زي مثل التفعيلة الأخرى الأخيرة اللي هي با شرطة شرطة شرطة. إذا الصورة الأولى لمفاعيل اللي هي بحر الهزج على صورة مفاعيل با شرطة شرطة شرطة، أما الصورة الثانية با شرطة شرطة با. إذا هذا بالنسبة للبيت الثاني. نأتي الآن إلى هذا البيت: وقد قيل لنا عنكم كما قد قيل لكم عنا. إذا لاحظي الكتابة العروضية: و با، قد با شرطة، قي شرطة، لا با. إذا با شرطة شرطة با. إذا هذه الصورة الثانية وليست الصورة الأولى. لنا عنكم، لا نا شرطة، عن شرطة، كم شرطة. الكاف با، ما شرطة، قي شرطة، لا با. لا با كم شرطة، عن شرطة، نا شرطة. إذا تطلع الأولى با شرطة شرطة با مفاعيل، با شرطة شرطة مفاعيل، با شرطة شرطة با مفاعيل، با شرطة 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 مفاعيل. إذا لو نظرنا إلى بحر الهزج لوجدنا أنه يتكون من 4 تفعيلتين، تفعيلتين في الصدر وتفعيلتين في العجز اللي هي مفاعيل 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 مفاعيل. إذا هو عبارة عن 4 تفعيلات في البيت الكامل.
اثنين طبعا تفعيلتين في الصدر عفوا هو عبارة عن 4 تفعيلات. نعم، تفعيلتين في الصدر وتفعيلتين في العجز. التفعيلة الأصلية كما تحدثنا اللي هي با شرطة شرطة شرطة، اللي هي مفاعيل، ما با فا شرطة عي شرطة لن شرطة. أما الصورة الأخرى فهي مفاعيل، ما اللي هي با فا شرطة عي شرطة واللام اللي هو با. مفتاح بحر الهزج كما اللي هو كتبه أو كما نظمه اللي هو الخليل بن أحمد الفراهيدي على الأهزاج تسهيل مفاعيل مفاعيل. لو نظرنا إلى هذا البيت لوجدنا على الأهزاج تسهيل مفاعيل مفاعيل. طيب لو جينا الآن من المشهور بالحب إلى قاسية القلب. لاحظي أيضا هنا من المشهور بالحب إلى قاسية القلب. إذن مفاعيل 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 إلى قاسية القلب. طيب نأتي إلى البيت الثاني. سلام الله ذي العرش على وجهك يا حبي. أيضا لاحظي با شرطة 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 أما اللي تطلع مفاعيل. بعدين لو جينا للتانية حنلاقيها با شرطة شرطة با، يبقى سا لا مل لا اللي هي با شرطة شرطة شرطة، ثم ها اللي هي با ذل اللي هي شرطة، العل اللي هي شرطة، ثم بعد ذلك الشين تأتي با. إذن اللحظة الأولى سلام الله، هنا طبعا با شرطة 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 اللي هي مفاعيل، والجزء الآخر اللي هي مفاعيل. لو أتينا إلى اللي هي البيت الثاني عفوا اللي هو العجز، لوجدنا أنه انظري العجز هنا في اللي هي طيب فما تصنع بالسيف إذا لم ياك قتالا. فما تصنع بالسيف إذا لم ياك قتالا. اللي هي با ما شرطة تص شرطة ن، فما تصنع إذا مفاعيل مفاعيل با شرطة شرطة با. عب السيف اللي هي تطلع با شرطة شرطة با. إذا هذه الصورة الأخرى من مفاعيل. إذا لم ياكو إذا لم ي، إذا أيضا هنا با شرطة شرطة با قتالا با شرطة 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 اللي هي مفاعيل. إذا بتطلع هنا مفاعيل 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 مفاعيل. طيب لو أتينا إلى البيت التالي، البيت التالي سنجد فغير حلية السيف وصغه لا كخلخالة. فغير حل با شرطة شرطة با با شرطة شرطة با فغير حل. إذا با شرطة شرطة با. نأتي إلى الجزء الثاني اللي هي التاء الياء لحالها با، ثم التاء والسين اللي هي تس، بتيجي با اللي هي با شرطة شرطة با. إذا أيضا هذه الصورة الأخرى من مفاعيل اللي هي مفاعيل مفاعيل وصيغه أيضا با شرطة شرطة با. لكاخل كخل خالا، أيضا هنا با شرطة شرطة شرطة. إذا في الصدر سنجد مكتوب با شرطة شرطة با وبا شرطة شرطة شاء اللي هي مفاعيل ومفاعيل. وفي العجز حنلاحظ إن هي با شرطة شرطة با إذا مفاعيل، وبا شرطة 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 اللي هي مفاعيل. طيب هذه بالنسبة للبيت. ثم لو نظرنا إلى البيت التالي. وبعض الحلم يوم الجهل للذلات إذعان. إذا هنا لو لاحظنا وبعض الحلم يوم الجهل للذل إذعان. إذا لو جينا نقطعها هنلاحظ إنها وبعض الحل. إذا با
شرطة شرطة شرطة، مفاعيل. ما لحالها باء، يو شرطة، مل أيضا شرطة، جه شرطة. إذا باء شرطة شرطة شرطة، باء شرطة شرطة شرطة. إذا هنا في الصدر هنلاحظ أنه الصورة الأصلية اللي هي مفاعيل مفاعيل. ولو نظرنا إلى العجز لوجدنا للذلة لا هي بتطلع باء شرطة شرطة باء اللي هي مفاعيل، اللي هي الصورة الأخرى للبحر الهزج. والمقطع الأخير باء شرطة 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 اللي هي مفاعيل. إذا مفاعيل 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 مفاعيل. إذا هذه أيضا اللي هي التقطيع للبيت السابق. نأتي الآن إلى التقطيع هذا البيت. سنجد لو نظرنا إلى البيت فما تصنع بالسيف حكيناها. نأتي الآن إلى وبعض الحلم أيضا قرأناها. نأتي إلى البيت اللي هو حبيبي حبيبي تائه جدا أطال العتب والصد. حبيبي تائه جدا أباء تاء. حبيبي تائه، لاحظ التنوين يقلب إلى نون. إذا كيف نقطعها؟ ح باء، بعدين بي شرطة، بي أيضا شرطة، تاء أيضا شرطة. إذا باء شرطة شرطة شرطة. إذا مفاعيل. لاحظي هنا اللي هي تاء في المقطع الأول، الثانية اللي هي بتيجي لا الهمز لحالها اللي هي همزة على نبرة، ثم هن اللي هي شرطة، جد اللي هي شرطة، دن أيضا هنا اللي هي شرطة. إذا باء شرطة شرطة شرطة، باء شرطة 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 اللي هي الصورة الأصلية للبحر الهزج. نأتي إلى أطال العتب والصد، لحالها باء، طا أيضا هنا شرطة، للعت اللي هي أيضا هنا شرطة، والعت اللي هي شرطة. إذا باء شرطة شرطة شرطة، وفي الأخير حنلاقي باء لحالها لحالها صد مع بعض وداء مع بعض، لأنه هنا الصاد مشددة وأيضا الدال مشددة. إذا حبيبي تاء إهن جدا أطال العت بوصد. إذا مفاعيل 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 مفاعيل. أما بالنسبة للأبيات الأخرى فأتمنى من الله سبحانه وتعالى أن تستطيعن أن تقطعن الأبيات وأن تكتبوهن عروضيا، وأن تكتبوا التفعيل كما علمتكم. وفي الختام أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن تكون قد استفدتن من هذا الدرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كانت معكم معلمتكم نجاة شليل.